بسم الله الرحمن الرحيم. معكم مجددا تعاونية أهل وررة لتربية الأرانب وإنتاج الأزولة. الإخوان والأخوات، موجودة السلعة ديال القنية، السلالات الهارليكوين كما شفتوها، الهارليكوين السلالة النادرة نيوزيلندي، هارليكوين، دوتش، بابيون، les papillons، دوتش نيوزيلندي، الشانشيلات في هاد الالوان كما تشوفوا الاخوان. اللهم بارك. تيبغى شي حاجة ديال الكسيبه بغى ينتج بها راه موجودة. مرحبا بكم الاخوان والاخوات. هنا les دوتش كاينين، هنا les دوتش كاين فيهم الانثوي والذكوره، سلعه نقية اللهم بارك. توصل الاخوان لجميع المدن المغربية، اللي بغى شي حاجة حنا راه الاشارة ان شاء الله. ما اللي بغى ديال الشهر، ديال شهرين، ديال شهرين ونص، على حساب الاخوان، اي عمر بغيتيه راه مرحبا اللهم بارك. الريكسات حتى هما هاد الكحلين، الريكس جيو فلاندر هذاك اللي كاين في الوسط ما بين الصفرين، ها هما les جيو فلاندر والشانشيلا والبابيون، وهادو صغار مازالين صغار الاخوان. اللي بغى شي حاجة حنا الاشارة ان شاء الله. ما عليكم غير تواصلوا معنا في الارقام اللي كنديروا في الوصف واللي كنديروا في la vidéo، 0622 33 50 40، والتوصيل على جميع المدن المغربية الاخوان والاخوات. اللهم بارك وزيد في ذلك، وان شاء الله نتمنى لكم نهار مبروك، واللي بغى شي حاجة يكونتاكتينا ان شاء الله.